قالت لك هناء شحال جابت المعدل؟ مازال ما قالوا لهمش هناء معدل، يعني كي تكملوا كما كنتوا ديروا اختبارات، كي تكملوا اختبارات. راكي تسي العربيه، اختبارات هو les examens، les examens. شنو هو les examens ب l'anglais؟ Examen. Examen. درتو ال examen ولا ما درتوش؟ غادي نديروها. غدوه ديروا ال examen. اي examen يديروا tomorrow ان شاء الله. كاش ما راكي قاطه روحك شويه ولا والو؟ كنتي تحافظي دروك؟ كاش ما راكي مراجعه؟ ما يرجوش. ما يرهجوش. واش يديروا كي ما يرهجوش؟ يراجعوا. في ال classe يصنتو، ما يراجعوش. ما راهاش فهمتني كاع، تقولي رانا براويه. السنتي سنتي، شوفي فيا نقول لك، كل مره ديروا les examens، كيما البارح خدمتي غايه وجبتي لي ديك الحيه. واه. ديروا des examens. واه. وكي ديروا des examens تحفظوا على غدوه واش عندكم ال maths وغير غدوه ال maths، خاطرش العربيه ما تفهمهاش. نحفظو في ال classe، ما نحفظوش في الدار. كيفاش يحفظوا في ال classe؟ الباك السيده الشرط يحفظوا في الدار باش يروحوا يديروا لهم l'examen. No. علاه؟ ماشي هاك، في la classe نصنتو. استربي، كيفاش يصنتوا في ال classe؟ الناس كي تروحي غدوه وتلقاي الناس غادي يديروا les examens، كيفاش يديروا؟ يروحوا يعطوهم l'examen باش ما يقروش. هيا كيفاش يصنتوا في ال classe؟ عرفني. باش تعرفي اش ديري في ال test، يتصنتو في ال classe، تقول لك هاش ديروا هاش ديروا. تسمى غدوه توجدوا له. اليوم وجدنا له. اه، اليوم وجدوا له. انا اختي قرايتهم كاع وحده، يوم بعدا. غادي نديرو ال test. ال test، وال test تاع اش غدوه عندكم؟ تاع كاع اللي قريناه. وغدوه بصح exactly الماده شتا هي؟ في المادة. Exactly maths. English. English، و English راكي مراجعتها، يعني اليوم وجدتي روحك، شفتي براكتيسيبيتي درتي practice في الدار؟ ماشي في الدار، في ال classe وجدنا. انا روحي هجرت باش ما توجدي ولا تقعدي، دبر راسها، ما انا فاهمه ما تفهمش. فاهمين. دبري راسك. هي المهم قاريه قاريه بنتي، غير خمي على روحك، قاريه قاريه قاريه.